هون لسنتين، وين تشوفوا نفسكم إن شاء الله تحققوا كل شيء بدكم إياه؟ أول شيء أنا بتمنى مثل ما قلت لكم، بس ما فيني يعني بشوف نفسي، يعني هذا اسمه علم الغيب. أنا بشوف إنه يعني بتمنى إني من هون لسنتين كون عايشة في دولة عربية، يكون عندي طفل واحد، كون يعني حياتي مستقرة ماديا وكتير يعني هيك خلص مرتاحة نفسيا، فهمتوا؟ مو هديك الدرجة إنه الله يرزقني لحد ما أطغى، بس بدي درجة إنه أنا خلص الحمد لله، فهمتوا؟ شو كمان؟ أكتر حاجة تحبيها في روحك؟ نيتي الصافية، لأنه أنا عندي واحد النية دايما تكشف لي العباد، يعني بتعرف هيك من الله سبحان الله. صارت عندي، لأخبركم معلومة جديدة، صارت عندي الفوبيا أو الهلوسة أو ما بعرف شو، هاي تبع وسواس، وسواس إني شوف شو اسمه، إني شوف الشغلة مو بمكانها، أو يعني هي مثلا نفترض هي هيك برجعها هيك، ما صرت ما أقدر أتحمل، عم بمشي وبعمل هيك، عم بمشي وبعمل وليت ماما ما يخ هاد الحاجة اللي ما كنتش حابة تولي لي، ما كنتش حابة الوسواس. ايه يلا.